الجيش الوحيد في العالم اللي يقدر يقول غزة شعار، غزة شعار. سبحنا على لجج من دمانا. افتخر انني جزائري، الحمد لله يا ربي اللي درنا جزائريين. نفتخر، رجاله وخرجوا رجاله، وابطال وخرجوا ابطال. شكون الجيش اللي في العالم اللي يقدر يقول غزة شعار، غزة شعار؟ ما كانش. انه جيش واحد. ربي يحفظهم ان شاء الله، وليداتنا والمرابطين، الجيش الشعبي الوطني، وكل الوليدات اللي راهم يحموا في هذا من امن وشرطه ودرك وكذا، ربي يحفظهم كامل. رجاله ولاد رجاله، وابطال ولاد ابطال، وبياتهم خرجوا ابطال. سبحان الله، هذه تكفي برك، هذه تكفي. غزة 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 شعار. الله الله، وكأن الله هيأ هذا الجيش لغزة هذه. ربي يحفظهم ان شاء الله، ويحفظ وليداتنا، ويحفظ شعبنا، ويحفظ بلادنا ان شاء الله، ويحفظ قيادتنا اللي قدرت تخلي الشعب يعبر عن مكنوناته، وخلت الشعب يدير المسيرات، وخلت، الحمد لله رب العالمين. ربي يحفظ هذا الوطن، وربي يحفظ المقاومة.